فيما يخص عملية إصلاح العطب اللي صرا البارح في ساعة متأخرة من الليل على قناة الماو، donc السيور اتخذت كل التدابير فيما يخص الآليات، donc الآلات اللي راهي متواجدة هنايا، العمال كانوا متواجدين كما يلزم الحال. فيما يخص العطب هذا donc راه مس الجهة الشرقية لولاية وهران، donc كاين واحد التذبذبات. ما يخفاش عليكم باللي السيور راه كاين تدخل كمية تاع ماء راه يدخل من الجهة الشرقية مع la station تاع كهرامه، وعندنا من الجهة الغربية la station de بني صاف شط الهلال. donc راه عندنا هذيك الكمية رانا نوسعوها لكافة الزباين تاعنا، ماشي en H24 mais quotidiennement ولا 1 sur 2 pour atténuer le manque اللي راه عندنا من جهة الماء. donc ان شاء الله باذن الله les travaux هادو sont estimés 48 heures.